الكوكايين والكحوليات مواد بتسبب الإدمان للبشر وحتى الفئران في التجارب، وكلنا عارفين المعلومة دي. لكن هل انتوا عندكم علم ان 10 ل 15% فقط من اللي بيتعاطوا المخدرات دي فيما عدا النيكوتين بس هم اللي عرضة ان هم يدمنوا هذه المخدرات؟ دي الحقيقة، ودي المعلومة اللي كتير من الناس بيجهلوها. لكن هل بقية الناس في مأمن ان هم يدمنوا المخدرات، او في ان هم يكونوا في مأمن عامة من الادمان؟ اذا كنا نقصد المخدرات اللي اتكلمنا عنها زي الكحوليات والكوكايين وكده، فالاجابة ستكون نعم، في مأمن. ولكن اذا تحدثنا عن المحفزات او المثيرات الخارقة للطبيعة، فالاجابة هتكون لا. ايه المحفزات الخارقه للطبيعه؟ اتكلمنا عنها قبل كده. المحفزات الخارقه للطبيعه زي الايه؟ الاطعمه الوجبات السريعه، زي المثيرات الجنسيه المتوفره عبر الانترنت الان. المحفزات الخارقه للطبيعه دي سميت بده لانها بتقدر ان هي تخطف دايره المكافاه اللي ربنا خلقها لنا في دماغنا، وبتخليها ما بتبقاش قادرة ان هي تشغل آلية الاكتفاء اللي ربنا خلقها فيها كخاصية. آلية الاكتفاء دي فايدتها ان هي تخبرنا ان علينا ان نتوقف لاننا قد اكتفينا. ادي نموذج مثلا البرين للدماغ البشري. لو احنا فتحناه بالطريقة دي كده هنلاقي ان ربنا خلق لنا داخل ادمغتنا دايرة اسمها ريورد سيستم او ريورد باث واي، دايرة المكافأة. دايرة المكافأة دي ربنا خلقها لنا ليه؟ علشان ان احنا نطلب وتوفر لينا بسبب هذا الطلب توفير الاكل والتكاثر. مش خلقها لنا ربنا سبحانه وتعالى عشان توفر لنا الكحوليات والمخدرات زي الكوكايين. وبالتالي الرغبة عندنا بتكون اكتر وليها اولوية تجاه الغذاء والجنس. ايه المشكلة في المحفزات الغير طبيعية؟ زي ما قلت لكم ان هي بتقتل عندنا خاصية الاكتفاء اللي بتخلينا نتوقف وتقول لنا كفاية كده. ولذلك الدليل على كده ان كتير من الناس جدا في العالم كله وقعوا في فخ ادمان المحفزات الخارقة للطبيعة، الوجبات السريعة والمواد الإباحية والمثيرات الجنسية المتوفرة عبر الإنترنت. تتصوروا إن في أمريكا في إحصائية موثقة بتقول إن 70% من الأمريكان بيعانوا من زيادة الوزن، بينما 37% من الأمريكان عندهم موربيد أوبيسيتي، عندهم سمنة مفرطة. تصوروا. ادمان الطعام او ادمان المواد الاباحيه عبر الانترنت، المثيرات الجنسيه دي بتسبب سلوكيات ضاره جدا قد تفوق السلوكيات الضاره والاضرار المترتبه عن تعاطي المخدرات المحظوره. طب لما نيجي نتكلم عن الاباحيه الجنسيه عبر الانترنت، ما عندناش دليل قوي قوي ومؤشرات قويه زي اللي اتعملت على ادمان الطعام والاكل. لكن في استبيان اتعمل عام 2014 شارك فيه 1000 أمريكي بالغ. ليه قبل ما نقول الاستبيان ده صعب؟ لأن السلوكيات دي يا جماعة بتكون محاطة بسرية كبيرة جدا جدا. مفيش حد في الشرق والغرب بيصرح بهذه السلوكيات بسهولة. حتى الدراسات اللي عملت عليها أيضا بيقولوا إن النتائج بتاعتها أقل من الحقيقة، بسبب إن الناس حتى لو الاستبيان دون مش بيطلب فيه تحديد الهوية والتصريح بالهوية، إلا إن الناس بتخاف إن هي تصرح عن كل ما يتعلق بهذه السلوكيات الجنسية اللي بتبقى في السر فترات طويلة. الاستبيان اللي اتعمل في 2014 وشارك فيه 1000 أمريكي بالغ بيقول إن 33% من الرجال اللي شاركوا في هذا الاستبيان من عمر 18 ل 30 سنة يعتقدون أنهم مدمنون على المواد الإباحية أو يشكون أنهم مدمنين، بينما 5% فقط من اللي كان عمرهم 50 ل 68 سنة يعتقدون أنهم مدمنين على المواد الإباحية أو يشكون أنهم مدمنين. ده معناه إن العالم
بيتجه في طريق مدمر جدا جدا لذاته بسبب إدمان المحفزات الخارقة للطبيعة. شاب بيحكي عن إنه هو عمره ما أدمن في حياته أي مادة على الإطلاق من المخدرات، حتى النيكوتين، السجاير، ولكنه أدمن المواد الإباحية. بيقول لأن أنا شفتها متوفرة ومنتشرة بصورة كبيرة جدا جدا، وما اعتقدتش أبدا هي ممكن تسبب لي إدمان أو أنها خطرة، بل اعتقدت أنها مفيدة. وده اللي بيخلي الناس ما بيلتفتوش لأضرار المواد الإباحية، لأنهم ما بيربطوش ما بين الأضرار أو الأعراض الجانبية اللي بيعانوا منها وما بين استخدامهم الإباحية، وبيعتقدوا إن الأضرار الجانبية دي سببها حاجة تانية خالص غير الإباحية. واللي بيقوي ده كمان إن في بعض الناس بتروج إن ده شيء صحي وجميل. شاب تاني بيحكي إن هو خد قراره إنه يبطل التدخين وإدمان التبغ بسهولة، لكنه ما قدرش يبطل إدمان الإباحية لأنه بيقول إن دي حاجة بيولوجية جواه، فكان صعب عليه إنه يبطله. إحنا بندعو كل الناس إن هي تنتبه جدا جدا إنها عرضة لإدمان من نوع جديد بيغزو العالم من فترة مش طويلة، لكنه أثر علينا تأثيرات خطيرة جدا جدا، لأن إحنا ما عندناش وعي بخطورتها، وما عندناش وعي إن هذه السلوكيات تسبب إدمان الطعام وإدمان المواد الإباحية. أي واحد بيعاني من إدمان المواد الإباحية يرسلنا على صفحة واعي على أي حساب من حساباتنا على السوشيال ميديا، وإحنا إن شاء الله نقدم له المساعدة. شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.